بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبده ورسوله الأمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنته إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: إنا أنزلنا عليك الكتاب للناس بالحق فمن اهتدى فلنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنت عليهم بوكيل. الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. أم اتخذوا من دون الله شفعاء قل أولو كانوا لا يملكون شيئا ولا يعقلون قل لله الشفاعة جميعا له ملك السماوات والأرض ثم إليه ترجعون. وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون. قل اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. بعد الآية آية المفاصلة بين الإيمان والكفر، بين طريق النبي وطريق هؤلاء المجرمين، قول الله تبارك وتعالى لهم: قل يا قوم اعملوا على مكانتكم، خليكم على الطريقة التي أنتم سيرون فيها، على المقام والمكان والمكانة التي أنتم فيها من الشرك والكفر بالله تبارك وتعالى. وأجرمتون على مكانكم هذا فيما أنتم فيه من الكفر والشرك. إني عامل، أي إني عامل على مكانتي، أنا عامل على ما أمرت به من توحيد الله تبارك وتعالى والإيمان به والدعوة إليه. فسوف تعلمون تهديد، لكن علم يترتب عليه الحساب والعقوبة. فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم. سوف تعلمون، العلم اليقيني هنا، من يأتيه عذاب يخزيه في الدنيا، والخزي والعار والشنار أن يعلم أن ما كان عليه هو الباطل وهو الكذب فيفتضح، ثم يأتيه هذا العذاب فيجعله في محل الصغار والخزي، وذلك أنه قد كان مكابرا معاندا مستنكفا يرى أن ما هو فيه هو الحق والصواب، ثم جاءه بعد ذلك ضد هذا الكبر الذي كان في صدره. فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم، عذاب النار عياذا بالله الذي لا ينفك عنه، بل هو باق بقاء لا ينقطع. بعد هذا وجه الله تبارك وتعالى الخطاب لرسوله صلوات الله وسلامه عليه، فقال: إنا أنزلنا عليك الكتاب للناس بالحق. إن الله سبحانه وتعالى مؤكد هذا، يؤكده بإنا، وهنا ينسب الله تبارك وتعالى إنزال الكتاب إلى نفسه: إنا أنزلنا عليك الكتاب، عليك يا محمد صلوات الله وسلم. الكتاب هذا القرآن سمي كتابا لأنه مكتوب في السماء ويكتب في الأرض، وهو أعظم كتاب كتب وأعظم قرآن قرئ. إنا أنزلنا عليك الكتاب للناس، فهو رسالة من الله تبارك وتعالى للعالمين، شان الناس كلها تستمع وتقرأ كلام الله تبارك وتعالى، وبالتالي هي رسالة الله إلى العالمين. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، للناس وللناس كلهم، فإن الله تبارك وتعالى قد أرسل رسوله لكل أحد. ولو قال الله تبارك وتعالى:
ولو شئنا لجعلنا في كل قرية نذيرا. كل قرية، كل أمة من الأمم، كل مكان من هذه الأمكنة قرية يجتمع فيها الناس كان أرسل الله إليها نذير. ولو شئنا لبعثنا في كل قرية نذيرا، لكن الله تبارك وتعالى شاء أن يجعل رسول في أم القرى لكل القرى. وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها، مكة وكل من حولها من قرى العالم. فالنبي أرسل إلى الناس كلهم صلوات الله وسلامه عليه. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا. إنا أنزلنا عليك الكتاب للناس بالحق، نزوله حق لأنه من الله تبارك وتعالى، والله تبارك وتعالى أراد أن ينذر العباد يعني بطشه وعقوبته لمن كفر، وكذلك يبين لهم الطريق إليه سبحانه وتعالى، وكذلك يبشر عباده المؤمنين بأن من سلك طريقه فإن له الحسنى عند الله تبارك وتعالى. فهو نازل نزوله بالحق لهذه الحكم العظيمة، ثم مضمونه حق. القرآن نازل بالحق، وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا، فكل ما فيه صدق وكل ما فيه من الحكم عدل، فأخباره صدق وأحكامه عدل. ثم هذه القضية الكبرى، إنا أنزلنا عليك الكتاب للناس بالحق. إذن فمن اهتدى فلنفسه. من اهتدى الله هو يشهد بأن هذا القرآن نازل من عنده سبحانه وتعالى، وهذه أدلته، وأنه نازل بالحق ومضمونه حق. وإذن من اهتدى إلى هذا الحق وأخذ به وعلم أن هذا كلام الله تبارك وتعالى فلنفسه. يبقى نفع نفسه هنا، نفع هذا وفائدة هذا لنفس هذا المهتدي ولنفس هذا الذي أخذ بطريق الهداية فلنفسه. ومن ضل فإنما يضل عليها. من ضل عن هذا الحق بعد وضوحه وسطوعه وبيانه وأنه من الله تبارك وتعالى فعليها، على نفسه، فعلى نفسه جنايته وأثر هذا الكفر تكون على نفسه، أثر هذا الضلال يكون عليه. ومن ضل فإنما يضل عليها، يعني على نفسه. وما أنت عليهم بوكيل. وما أنت أي النبي صلى الله عليه وسلم عليهم، على هؤلاء الناس بوكيل متوكل بشؤونهم أو متولي أمورهم، لا. فالله تبارك وتعالى لم يوكلك عليهم بأن أنت يعني تقوم فيهم فتحاسب كل إنسان على عمله، حسابهم على الله تبارك وتعالى. وكذلك أنت لا تتولى شؤونهم وأمورهم، فإن الله تبارك وتعالى هو الوكيل على كل خلقه سبحانه وتعالى. وما أنت عليهم بوكيل، أي من الله تبارك وتعالى وكلك الله بهم وسلمهم لك تعاقب من تعاقب وتهدي من تهدي أو تجازي من تجازي، هذا كله إلى الله تبارك وتعالى. أنت مهمتك يعني كأن مهمة النبي صلى الله عليه وسلم هو البيان، وأنه إيصال هذه الرسالة، رسالة الله تبارك وتعالى إلى العالمين. وهذا لتذكير كذلك الكفار بأن ترى النبي فقط هذه رسالة الله وهذه جاءت، واعلموا أن كفركم هو سيعود عليكم بعاقبة الكفر. علموا عاقبة الكفر التي ستكون، وأن النبي فقط إنما هو مبلغ لهذه الرسالة، وهذه الرسالة جاءته من الله تبارك وتعالى وهو يؤديها للناس. ثم شرع الله تبارك وتعالى في بيان قدرته وعظمته سبحانه وتعالى، وأن الخلق كلهم بيده جل وعلا. قال الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. آية عظيمة جدا تبين قدرة الرب تبارك وتعالى، وأن كل هؤلاء العباد إنما هم في قبضته سبحانه وتعالى. فأول شيء وفاة العباد بيد الله تبارك وتعالى. الله يتوفى الأنفس حين موتها، هذا أعظم لحظة في حياة الإنسان، لحظة الموت التي يسلب فيها هذه الحياة، وأخطر لحظة فيه وأخوف لحظة عند الإنسان.
وأكبر خطر يعني يجابهه الإنسان في هذه الدنيا الموت، وهذه بيد الله تبارك وتعالى. الله الذي لا إله إلا هو سبحانه وتعالى رب السماوات والأرض يتوفى الأنفس حين موتها. يتوفاها يعني يأخذها وافية، له يقبض روحها فيأخذ كل شيء، ويبقى هذا الجسد خلاص لا حراك فيه، لا يستطيع أن يرفع عن نفسه ذبابة. الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها. فالنفس التي لم تمت بقبض الروح الله تبارك وتعالى يتوفاها في منامها. فهو النوم هذا عملية يعني كل يوم كل 24 ساعة لابد لكل إنسان لكل حين أن ينام. فعند النوم كذلك الله يتوفى وفاة جزئية. والتي لم تمت في منامها يعني يتوفاها سبحانه وتعالى في منامها. فيمسك التي قضى عليها الموت. ممكن وهو نايم وقد توفاه الله تبارك وتعالى هذه الوفاة الجزئية يأخذ روحه كذلك، فيكون انتقل من الوفاة الصغرى إلى الوفاة الكبرى. فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى. يرجع روحه مرة ثانية لمن لم من لم ينتهي أجله، فإن الله يقيمه يبعثه من النوم مرة ثانية حتى يتكرر العمر إلى أن ينتهي العمر الذي له. ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى. يظل هذا إلى أجل وقت محدد، لكل نفس لها وقت قد حدده الله وسماه الله تبارك وتعالى. يبقى الرب الذي يملك كل هذا. انظر كل هؤلاء البشر الله تبارك وتعالى يملك أرواحهم. فالموت الذي هو أعظم خطر في حياة الإنسان الله هو الذي يملكه سبحانه وتعالى لكل نفس. الله يتوفى الأنفس وحين موتها، الوقت الذي كتبه الله تبارك وتعالى وجعله هذا ويتوفى. كون الله تبارك وتعالى هو المتوفي، وقد أخبر بأنه يباشر هذه الوفاة رسله من الملائكة وملك الموت، هذا لا ينافي هذا، لأنهم يقومون بأمر الله تبارك وتعالى كما أمر، كما قال جل وعلا: قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ولكنه موكل من الله تبارك وتعالى بكم. قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم. وقال أيضا: حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون. توفته رسلنا اللي هم ملائكة الرحمة أو ملائكة العذاب وهم لا يفرطون، فلا يتأخرون في أخذ روحه من يد ملك الموت ولا لحظة. كما جاء في الحديث: إذا كان العبد في إقبال من الآخرة وإدبار من الدنيا، لحظات التي قبل نزع الروح، أتاه ملك الموت فجلس عند رأسه، هذا إذا كان من أهل الخير، وقال لي كان مؤمن هذا، قال لروحه: اخرجي أيتها الروح الطيبة، كانت تسكن في الجسد الطيب، فتخرج تفيض كما تفيض القطرة من في السقاء، فلا يدعونها. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: فيأتيه ملائكة بيض الوجوه كأن وجوههم الشمس، يجلسون منه مد بصره، معهم حنوط من الجنة وكفن من الجنة. يقول النبي: هؤلاء الملائكة الرحمة لا يدعون روح المؤمن في يد ملك الموت طرفة عين، إلا أخذوها منه، حنطوها بهذا الحنوط، كفنوها بهذا الكفن، ثم رفعوها حتى يأتوا بها إلى السماء التي فيها الله سبحانه وتعالى. وقال النبي كذلك في روح الكافر: وأما العبد الكافر والمنافق إذا كان في إدبار من الدنيا وإقبال من الآخرة، أتاه ملك الموت فجلس عند رأسه، وأتاه ملائكة سود الوجوه معهم حنوط من النار وكفن من النار مسوح من النار، فجلسوا منه مد بصره. ثم يقول ملك الموت لروحه: اخرجي أيتها الروح الخبيثة، كانت تسكن في الجسد الخبيث، فينتزع. يقول النبي: فتتفرق في بدنه فينتزعها كما ينتزع السفود من الصوف المبتل، فلا يدعونها في يده طرفة عين، اللي هم ملائكة العذاب، حتى يحنطوها بذلك الحنوط
ويكفنوها بهذا الكفن ويصعدون بها يعني إلى السماء، فلا يمر بها على ملأ من الملائكة إلا شم منها كأنتن ريحة جيفة وجدت على سطح الأرض، فيقول روح من هذا؟ فيقول روح فلان ابن فلان بأخبث أسمائه التي كان يسمى بها في الدنيا، ثم تقفل أبواب السماء. الشاهد في هذا الحديث أن توفي ملك الموت للأرواح وأخذ هذه الروح بيد ملائكة الرحمة للعباد المؤمنين وملائكة العذاب للعباد الكافرين، وهو معنى قول الله تبارك وتعالى حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين. هذا هنا يعني لا ينافي قول الله يتوفى الأنفس حين موتها، فالله يتوفى الأنفس حين موتها لأنه الآمر سبحانه وتعالى بهذا، وأن المباشرين ملائكته سبحانه وتعالى بأمره جل وعلا. فهذا قدرة الرب تبارك وتعالى على الخلق، وأن الموت يعني سلب هذه الخلق أرواحهم بيد الله تبارك وتعالى، فهو الذي يميتهم ويتوفاهم الوفاة الكاملة اللي هي وفاة الموت، وكذلك يتوفاهم كل يوم وفاة النوم، وفاة الصورة، والتي لم تمت في منامها يتوفاها الله تبارك وتعالى في منامها، فيمسك التي قضى عليها الموت في النوم، فيكون قد نام ثم لا يقوم، يؤخذ روحه وهو نائم، ويرسل الأخرى لجسد صاحبه ليقوم مرة ثانية. وكان النبي إذا أخذ مضجعه يقول باسمك اللهم أموت وأحيا، وإذا قام من النوم يقول الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. باسمك اللهم أموت وأحيا، أموت هنا موت النوم هنا اللي هو أنام، فالنوم موت، وأحيا يعني عندما يريد الله تبارك وتعالى أحيانا إذا أراد الله تبارك إذا كان في العمر بقية فيقوم الإنسان يعني في من نومه بعد ذلك. وكان النبي إذا استيقظ من نومه يقول الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور في الآخرة. فالنوم موت، لكنه موت أصغر من ذلك الموت الأكبر، وكله بيد الله تبارك وتعالى، كل هذا الفعل لله جل وعلا. الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. إن في ذلك في تعريف العباد بهذا وتعليم بهذا آيات عظيمة. أولا آيات إنك يا أيها الإنسان تعيش أنت بقبضة الله تبارك وتعالى، والله كل يوم يموتك، روحك التي هي سر حياتك وبقائك هي بيد الله تبارك وتعالى، كل يوم هي عند الله يأخذها، وقد يردها يأخذها ينيمك ويأخذها أخذا لا تعود إليك بعد ذلك إلا في القبر عند السؤال، وقد يعيدها لك في الصباح عندما تقوم فأنت هديت. فأول شيء هذا كل من علم هذا علم أنه بيد ربه وخالقه ومولاه سبحانه. كيف يكفر بهذا؟ كيف يكفر بالرب الذي هذه صفته سبحانه وتعالى وهذه قدرته على عباده، وأن أرواحهم التي هي أعز ما يملكون بيده سبحانه وتعالى، كل ليلة هي بيده سبحانه وتعالى، إن شاء أن يعطيهم إياها يرجعها مرة ثانية لهم، وإن شاء ألا يرجعها سبحانه وتعالى. فكيف يكفر بهذا؟ وكيف يعصى هذا الإله سبحانه وتعالى؟ هذه آية من آيات الله. كذلك آية أخرى قدرة الرب سبحانه وتعالى على هذا الخلق العظيم، الخلق الكبير هذا، ملايين الملايين من البشر، والله تبارك وتعالى ينيمهم ويحييهم، يأخذ أرواحهم، انظر يسلب أرواحهم وقت ما يشاء سبحانه وتعالى في الوقت الذي يشاء، ويرسلها في الوقت الذي يشاء، وله القدرة التامة في هذه. وقد أقام عباده الملائكة يعملون بأمره كما يشاء سبحانه وتعالى، فالملك كله له والأمر كله بيده سبحانه وتعالى. إذن هذا من أدلة عظمة الرب تبارك وتعالى وسلطانه، وأن عباده إنما هم في قبضته وتحت قهره وسلطانه سبحانه وتعالى، وأن حكمه الكوني القدري نافذ فيهم سبحانه، لا يمكن لأحد أن يمنع. من يستطيع أن يمنع الموت عنه؟ بل من يستطيع أن يمنع النوم الأصغر عنه؟ يجي وقت خلاص يسقط ينام،
يسلبه الله تبارك وتعالى هذه يعني هذه الحياة الكاملة بالنوم هذا الجزء، ويسلبه بعد ذلك يعني حياته الكاملة بأخذ روحه ونزع روحه منه. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ثم عندما يذكر رب تبارك وتعالى بهذه الصفات يجعل الله تبارك وتعالى مقارنة لما يعبد من دونه، فقال جل وعلا: أم اتخذوا من دون الله شفعاء. أضراب على هذا، أم هذه اتخذوا من دون الله شفعاء، بل أيتخذون من دون الله شفعاء. الرب الذي هذه صفته والذي يتوفى الأنفس حين موتها على هذا النحو والتي لم تمت في منامها، هذا الرب الذي يملك يعني أرواح عباده على هذا النحو سبحانه وتعالى، هذا يجعل له شفعاء يشفعون عنده رغما عنه وبدون إرادته ويقبل شفاعتهم. ومن هؤلاء الشفعاء؟ قال: أولو كانوا لا يملكون شيئا ولا يعقلون. يجعلون لله شفعاء لا يملكون شيئا، كل من اتخذوهم ما أحد يملك شيء إلا ما ملكه الله تبارك وتعالى إياه. ولا يعقلون، هؤلاء الأصنام والأوثان التي اتخذوها أحجار لا تعقل، لا عقل لها، وبعد ذلك يجعلون لها شركة مع الله تبارك وتعالى والشفاعة لله. ومعنى الشفعاء يعني أنه إن عبدوهم وتقربوا إليهم فإن شفاعتهم عند الله لازمة لله تبارك وتعالى، يقبلها الله تبارك وتعالى. والحال أن الله تبارك وتعالى لا يمكن أن يقبل شافعا إلا بإذنه، لا بد أن يأذن لهذا الشافع أن يشفع. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه؟ ثم لا بد أن يشفع في من يرضى الله تبارك وتعالى الشفاعة فيه. أما أن يقترح عليه أن يشفع في من لا يرضى الله تبارك وتعالى الشفاعة فيه، لا يمكن أن يكون هذا. من حكم الله تبارك وتعالى بأنه في النار، وقد حكم بأن كل كافر يموت على الكفر في النار، ما يقبل الله تبارك وتعالى لأحد أن يشفع فيه مهما كان هذا، ولو كان هو من كان، ملك من ملائكة الله تبارك وتعالى، نبي، رسول، أن يشفع في من كتب الله تبارك وتعالى عليه النار، لا. هذا أمر ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا المشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم. فهذا لا يمكن أن شفاعة تقبل عند الله تبارك وتعالى إلا من ارتضى الله تبارك وتعالى الشفاعة فيه، كما قال الله في ملائكته: ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون. فهؤلاء للأسف المشركون اتخذوا من دون الله شفاعة من آلهتهم وأوثانهم، وظنوا أن شفاعتهم لازمة عند الله تبارك وتعالى، وأنها كالحال عندما يشفعون عند ملوك أهل الأرض. فالملك يكون ذو سلطان وذو عزة وذو قوة من ملوك الأرض، وقد يكون قد تغيظ قلبه وأراد أن يقتل من عدو له، ولكن تأتي أحيانا شفاعة ممن يخاف أو يرجو فيتراجع عن أمره. تجيله شفاعة من صاحب منصب، من وزير، من كبير من الكبراء، من صاحب عشيرة، من غيره، من زوجته، من ابنه، من ناس من أهله: لا والله أعفو عن هذا وسامحه. فيضطر أحيانا هذا الملك العظيم الكبير أن يقبل الشفاعة رغم أنفه، لأنه يخاف إن أغضب هذا العظيم عنده أو الأثير عنده، إن أغضبه أن ينتقد الأمر عليه، أو أنه كذا تفارقه زوجته، ابنه الذي شفع فيه كيف أبي لم يقبل هذه الشفاعة، وزيره، أميره، صاحب العشيرة، فيقبل الشفاعة أحيانا وهو غير راض. وهذا طبعا لأنه بشر، ومهما كان في الجاه والسلطان إنما يرغب ويرهب، فله رغبة وله رهبة، ويخاف في أمور يخاف منها وفي أمور يرغب فيها، ولذلك يقبل الأمر الذي لا يريده رغما عنه.
فقد يكون هذا الذي يشفع فيه شخص قد سب هذا الملك وأذاه وفعل وهو يريد أن ينتقم منه بكل انتقام، ولكن لا يستطيع أن ينفذ يعني إرادته لهذه الشفاعة التي جاءته. وهؤلاء جعلوا الأمر عند الله تبارك وتعالى، الشفاعة عند الله هكذا. قال جل وعلا: أم اتخذوا من دون الله شفعاء قل هؤلاء كانوا لا يملكون شيئا ولا يعقلون. يعني لو كانت هذه الآلهة الباطلة لا تملك شيء ولا تعقل، بعد ذلك تكون يعني تشفع لكم عند الله تبارك وتعالى. قل لله الشفاعة جميعا، قل لهم لله الشفاعة جميعا. الشفاعة كلها لله. إيش أركان الشفاعة؟ أركان الشفاعة أولا يعني الشافع، المشفوع فيه، المشفوع عنده، فالمشفوع عنده الرب تبارك وتعالى. بعدين يبقى عندنا ركنين: الشافع والمشفوع فيه. فالشافع والمشفوع فيه الله تبارك وتعالى، كل هؤلاء لا يملك أحد منهم شيء. لا بد أن يأذن الله تبارك وتعالى للشافع أن يشفع قبل ما يشفع، ولا يستطيع أحد من خلق الله تبارك وتعالى أن يتقدم على الله تبارك وتعالى بشفاعة دون أن يأذن له. لا بد أن يأذن للشافع أولا، ثم إن هذا الشافع الله تبارك وتعالى يقول له اشفع في هذا، يحدد له من يشفع ليقبل الله تبارك وتعالى شفاعته. فلا يستطيع أن يقترح هو من شاء ويقول: يا رب أنا جئتك أشفع وأطلبك وأدعوك أو أشفع في هذا. لا بد أن يحدده الله تبارك وتعالى. وهذا نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه من له الشفاعة العظمى، لا شافع عند الله تبارك وتعالى أكبر من النبي محمد صلوات الله وسلامه عليه. هو له ذي الشفاعة العظمى والمقام المحمود. ومع ذلك فإنه لا يشفع إلا بأمر الله عز وجل. يقول: أسجد تحت عرش ربي، ويقول له الله لي يا محمد ارفع رأسك وسل تعطى واشفع تشفع. قبل ما هذه يذهب في الشفاعة العظمى يسجد أولا تحت عرش الله تبارك وتعالى ويسبح الله ويحمده بتسبيح، يقول: أدعوه بتسبيح وتحميد لا أعلمه الآن. ثم يقال: يا محمد ارفع رأسك وسل تعطى واشفع تشفع. خلاص جاءه الإذن بالشفاعة، فيقول: يا ربي أمتي. فيقول له، فالله يحد له حد، يقول له: أدخل من لا حساب عليه من أمتك من الباب الأيمن في الجنة، وهم شركاء الناس فيما سوى ذلك من الأبواب. فهذا ديت. فحدد الله تبارك وتعالى له من يشفع فيه. ثم يسجد مرة ثانية ويدعو الله مرة ثانية. يقول النبي: ثم يقال لي ارفع رأسك واشفع تشفع وسل تعطى. ويقول النبي: فيحد لي ربي حدا فأدخله من الجنة. يحدد له حد، يقول له: أدخل هؤلاء الجنة. هذا الحد صفة معينة لمن يعني يشفع فيهم النبي صلى الله عليه وسلم. فهذا الحد يقول: أنا أشفع في هؤلاء الذين حددهم الله تبارك وتعالى، فيشفع فيهم. فالله له الشفاعة جميعا. الشفاعة كلها لله، هي لله سبحانه وتعالى. فهو الذي يعين الشافع، وهو الذي يعين المشفوع فيه، وهو الذي يقبل بعد ذلك سبحانه وتعالى. أما أن أحد له شفاعة يستطيع أن يذهب بنفسه ليشفع دون إذن من الله تبارك وتعالى، لا أحد يستطيع هذا. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه؟ أو أنه يذهب هذا الشافع ثم يقترح ويقول للرب تبارك وتعالى ويعين أناس وأفراد ما أذن الله له أن يشفع فيهم، كذلك لا يمكن أن يفعل هذا. بل من ارتضى، من يعلمون أن الله تبارك وتعالى يرضى عنهم أو يحددهم الله تبارك وتعالى له، هم الذين يشفعون فيه. قل لله الشفاعة جميعا له ملك السماوات والأرض ثم إليه ترجعون. ملك السماوات والأرض لله تبارك وتعالى، ملكها وما في هذه السماوات والأرض، ثم إليه أيها البشر والخلق كلكم في النهاية راجعون إلى ربكم جل وعلا. أقف هنا، استغفر الله لي ولكم من كل ذنب، صلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.